السلام عليكم. اليوم عنا تجربة بدنا نقوم فيها على أداة أمير تول. طبعا مثل ما بنعرف انه المعالجات الكوالكوم الحديثة من SDM 450 فما فوق صار في بروتوكول خاص للتخاطب مع ايسيات الباور مع بعضها البعض. هذا البروتوكول يدعى بالاس بي ام اي. هذا البروتوكول هو متصل من المعالج الى ايسيات الباور مع تعددها. يعني في بعض الأجهزة ايسيات الباور ممكن تجي بنوعين، ممكن تجي باور وشحن مدمجين مع بعض، أو شحن منفصل وباور منفصل وباور منفصل، هون على تعدد ايسيات الباور. أو مثل حالة جهازنا عنا اي سي باور مساعد اللي هو شحن منفصل، شحن منفصل مثل ما احنا شايفين هون اي سي شحن منفصل، يعني هنا بسموه سوبرفايزر اي سي. وعندنا شحن سريع منفصل، هون شحن عادي وهذا الشحن السريع. وعندنا اي سي باور، طبعا بسبب الشيلد هون في اي سي باور اخر. طب هي الاي سيات كيف بتنسق؟ هي الاي سيات بتنسق عمليتها عن طريق بروتوكول يدعى بالاس بي ام اي. طبعا تابعوا الشرح على اللابتوب رح اوضح لكم كيف. هذا بروتوكول اس بي ام اي يتم توصيله ما بين هذه اي سي وهذا الاي سي وهذا اي سي وربطهم بالمعالج. فالاداة لما نحن بنوصل عليها بتقرأ لنا البروتوكول الخاص بالاس بي ام اي. يعني اليوم الاداه لما بتقول لك اي سي الباور سليم، هو سليم كبروتوكول تخاطب، هي فعلا بتعمل تيست باور بروتوكول بس، يعني الاي سي موجوده على المسار ام لا. فهي ميزه كثير جيده انه انا اليوم عندي جهاز بدي تست الباورات تبعه راكبين صح ولا لا. فانا بقوم بعمليه قراءه لايسيات الباور من خطوط التي اكس والار اكس من هي النقطه عن طريق المعالج، بيقرأ الايسيات المتصلة على المسار. طيب بحال المعالج قال لك انه في فشل بالايسيات، مين المتهم بيكون؟ المتهم هون اما الاي سي او المسار، هو بروتوكول اس بي ام اي اللي انا بتست فيه مع المعالج. يعني ممكن اما تكون الاي سي فعلا مو راكبه، او اذا انا لقيت الاي سي سليمه ولقيت تيست بوينت خاصه بالاي سي وما لقيت ممانعه على المسار، فممكن يكون خلل اما بالاي سي او بالمسار الممتد للمعالج. فهون نحن هو يعني مثل بروتوكول ار اف اف اي الاس بي ام اي، في اكثر من اي سي على المسار، فممكن الممانعه ما تكون تبع هي الاي سي، المسار الممتد. ولكن اليوم نحن ممكن نقابل مثلا تقول لك انه باور فيل. كلمه باور فيل تحتمل شقين، اما الاي سي تالف او الخط اللي واصل تحت المعالج في قطع. فهون اما بحتاج لعمليه ريبولينج للمعالج. وطبعا بمثل حاله هذا جهازنا انا شايل الاي سي منه. هلا رح نشوف كيف الاداه رح تكتشف انه في اي سي مفقوده بسبب نحن فقدنا الاس بي ام اي تخاطبه مع المعالج. هي اول نقطه. ثاني نقطه، ممكن الاداه تعطيك فيل بايسيات الباور. يعني هذا الفني اللي بيطلع له فيل بايسيات الباور فعلا بيكون اما في قطع بخطوط المعالج او في اي سي على المسار فاصل لسبب من الاسباب. فهي ميزه كثير جيده وقويه باداه امير تول لمعالجات كوالكوم. طيب هلا نحن التجربه اللي رح نعملها، انا قمت بازاله اي سي الشحن حنقول او الباور المساعد. طبعا هي التجربه بتنفع لهذا الجهاز لانه هي اي سي فقط مسؤوله عن شحن، يعني ما فيها خطوط باك، يعني ما بتغذي المعالج بخطوط باك. فانا قادر اعمل هاي التجربه. في بعض الاي سيات ما فيك تعمل هاي التجربه. ليه؟ لانه بيكون في قدامها ملفات، هاي الملفات مسؤوله عن تغذيه المعالج، فانت ما فيك تعوض هاي الفولتيات كلها. اما هذا الجهاز هي اي سي منفصل فقط مسؤول عن وظائف الشحن وبعض وظائف التشغيل بالجهاز. وفي اي سيات باور بيستلموا في بي اتش من هي الاي سي، بتخرج في بي اتش على طرفين الملف او باك بوست، فبتغذي هدول اي سيتين
وبيطلع التردد والمعالج بيشتغل، ولكن ما بيقلع الجهاز، يعني بس بيخرج هون فولت. نحن بنقدر نتست ليش الجهاز ما اقلع، لانه اكيد حيقلنا انه في اي سي مفقوده معنا، او بحال كانت الاي سي مو راكبه صح بيقول لك انه في اي سي على المسار، وبيعطيك رقم الاي سي اللي هي فاصله. طيب هلا اللي نحن حنقوم فيه بالتجربه هو كالتالي: رح نقوم بسحب فولت مباشر من الفي بات لنغذي فيه الفي بي اتش، لنغذي فيه اي سيات الباور الموجودين ليقوموا بخرج الباك والال دي او لتغذيه المعالج، ليطلع عندي فولت على نقطه الار اكس بالنسبه للاداه لاقدر احدد لك العطل. طيب التجربه رح نقوم اول شيء بيجي هذا سلك توصيل، رح نربط السلك، ربطناه هون، ورح نقوم بربطه على الفي بي اتش بشكل مباشر. هلا رح نمسك الجهاز البورد ونحطه بالشاسي. هلا هيك تغذى الفي بي اتش بشكل مباشر بفولت البطارية. نحن كيف نقدر نعرف؟ هون نحن بعد ما ربطنا الخطوط، شوف اخي الكريم، رح نقوم بقياس فولت. لاحظ فولت قيمته منخفضة. هلا رح اضغط، لاحظ انه الجهاز اقلع. طبعا هون الجهاز بيقلع ولكن ما بكفي اقلاع، شعار اول وبيثبت. السبب لاحظ لانه ما في خطوط الفولت سنسور غير متصلين، فانت هيك مشغل الدوائر بشكل دايركت، يعني بس هو بوكو وبضل ثابت على الشعار، ما بكفي اقلاع. طيب هذا دليل انه هلا نحن حنشوف كيف الاداه رح تحدد لك انه اي سي موجوده ام لا، وهي كثير ميزه جيده بالاداه. لانه شايف يعني ممكن يكون لما انت تركب الاي سي ممكن يكون طرف من اطراف الارجل الاس بي ام اي غير متصل، ولكن الفي بي اتش كارجل متصله، فالجهاز بيقلع شعار. فهي ميزه من ميزات الاداه. يعني انه اليوم في كثير اعطال الاداه بتحددها. انا اليوم بدات بسلسله هالشروحات لنشوف وظيفه من وظائف الاداه. يعني كيف؟ يعني مثلا ممكن الجهاز يكون عندي انا ركبت اي سي، فهي الاي سي كان في طرف للصدفه من الاس بي ام اي مو راكب بشكل صحيح، فانت هون بس رجل الفي بي اتش متصله مثل ما احنا شايفين، نحن ساحبين سلك من كونكتر البطاريه دايركت على الفي بي اتش، فالجهاز مقلع ولكن بيعلق شعار اول. ليه؟ اول شيء بروتوكول اس بي ام اي مو متصل ليخبر المعالج بحاله خطوط الحساس البطاريه، فبضل معلق عندك شعار اول. فهي ميزه من ميزات الاداه، لانه هذا يعتبر عطل تعليق شعار اول، وهذا من اعطال اللي نعتبر اعطال ممكن بالنسبه الفني ما بيقدر يحددها. طب كيف بده يشتغل هون بقى الفني؟ بده يجي للطرق التقليديه اللي هي مبنيه على الحفظ، انه يرفع كل الاي سي هات بالبورد ريبولينج ويرجع، يا بيشتغل يا لا. هون في احتمالات، وهون بقى يعني في عندك شغله اسمها المهاره اليدويه، بينما انت بالاداه خلص عرفان عطلك وين. انت اليوم لما تشتغل على ارضيه صلبه غير لما تشتغل على مبدا احتمال، والاحتمالات مبادئها كثيره، ممكن ايه وممكن لا. فهون انا اكيد طلع عندي فولت على هي النقطه، رح اقوم بربط خطوط التخاطب الخاصه بالاداه. طبعا هي نقله جدا نوعيه باداه امير-تول، هي الاداه الوحيده اللي بتفحص بروتوكول الاس بي ام اي من دون الحاجه لراسم اشاره، لانه نحن بنعرف في رواسم اشاره خاصه لتحلل بروتوكول الميبي الخاص ببروتوكول اس بي ام اي اللي هو تخاطب اي سيات الباور للمعالجات الحديثه الخاصه بكوالكوم. هلا انا شو عملت؟ الخطوات كالتالي: انا قمت بسحب خط من الفي بات الى الفي بي اتش بشكل مباشر، فنحن تخطينا منظومه الاي سي. الجهاز اقلع معنا مثل ما بنلاحظ شعار اول، وهذا عطل من اعطال الريستارت
او اعطاه تعليق شعار اول يدعى به، لانه الجهاز بروتوكول اس بي ام اي فاصل، فالمعالج ما عم يقدر يحدد حاله الجهاز، هو بس عباره انه واصل فولت لهدول الاي سيات، فخرج التردد والبك والال دي او، فالمعالج اقلع، فبالنسبه للجهاز واقف شعار اول. وكثير بتصير معنا هي الحاله. طبعا بحل الفني هو بغير معرفه انه بيعمل ريبولينج لاي سي الشحن، دائما تتاثر بالحراره، تفصل خطوط اس بي ام اي، بيخلي الجهاز يعلق شعار اول. يعني تخيلوا يا شباب كم حاله لوقوف الجهاز شعار اول، حالات لا تعد ولا تحصى. ومن يومين انا طرحت فيديو ايضا على توقف الجهاز شعار اول. فبروتوكول اس بي ام اي مهم. فنحن لما يصير عندنا خلل بهذا البروتوكول، اما بيكون المتهم هو المعالج او الاي سي. طبعا اذا كان الجهاز ما عليه اثار شغل، فنحن بنتهم المعالج، فهو عمليه ريبولينج، لانه في قطع بروتوكول تحته هيطلع لك فيل، فانت بتقوم عمليه ريبولينج للمعالج. كانت الامور تمام غير تمام، قمت بعمل ريبولينج لاي سيات، فالاداء ناجحه 100% بحال عطتك خلل باي سيات الباور. حننتقل معكم على الكمبيوتر لنشوف باقي التفاصيل. طبعا هون نحن معنا هذا الجهاز، كيفية استخدام الصحيحة للأداة. أول شيء نحن واصلين خط هو تي اكس على البورد، بالنسبة إن ار اكس على ار اكس الأداة. يعني هون ار اكس هون تي اكس، فنحن الصور الجاهزة عندنا بالأداة معدلينها، يعني ار اكس على ار اكس الأداة وخط الأرضي. في بعض الأجهزة تحتاج توصل الخطين، فيعني دائما المحبذ انه نوصل الخطين، المحبذ يعني انه نحن نوصل الخطين مع بعضهم. بنفتح الأداة وبنتجه على خانة التستنج، بعدها بنختار من مود كونكشن سيتنجز، بنختار الوضع الخاص بالاتصال اللي هو كوالكوم ميثود 1، وبعدها بنضغط على خيار جنرال تيست. هلا هون نحن بالجهاز بنكون عم نضغط على زر الباور بشكل مطول تقريبا 20-30 ثانية، بعدين بنرفع ايدنا. بعد ما نضغط حتى نرسل البيانات للسيرفر، حيرجع رد من السيرفر. هون السيرفر قرأ الايديهات من المعالج الاي سيات، وبعدين اعطاك التستنج لايف لوج ليقول لك انه في فشل باي سي الشحن. وطبعا نحن بهي العمليه بنكون فقدنا خطوط الاي سنس وليس الفي سنس. الاي سنس وجدنا انه قيمه البطاريه اصبحت نول. بالعاده الاداه بتجيب لك قيمه البطاريه، هون لا، اصبحت قيمه البطاريه نول، دليل على وجود خلل بخطوط الاي سنس اللي هو عدم وجود اي سي الشحن. طبعا هون نحن مثل ما بنلاحظ على بروتوكول اس بي ام اي بنلاحظ كيف انه خارج من المعالج على اي سي 2 3 عن طريق خطوط داتا وكلوك، بيربط اي سيات الباور ببعضها البعض، وعلى هذا الاساس المعالج هو اللي بيقرا الاي سيات. فدوما اذا بيحصل خلل بهي البروتوكولات نحن المتهم معالج بعدين اي سيات.